التكالب الموجود بالدنيا تكالب عارم، يعني تلقى واحد يملخ الخبزة من حلق الثاني، ها؟ هذا يريد ياخذ قوت هذا، وهذا يريد ياخذ مكانة هذا، وهذا يتصور ان هذا مزاحمه يريد يوخره عن دربه. شوفوا الدنيا تسوى ان الانسان يسحق اخلاقه من اجل هالشم يوم يعيشهم وهو راح يموت. الانسان لما يفقد احبائه واعزائه، ها، دنيا وين تصير؟ دنيا تصير داخل بالقبور مو برا، لانه اللي يحبهم واللي يأنس بيهم واللي يتمازج وياهم روحيا صاروا تحت التراب، وظل بين جماعة بالدنيا شالعين قلبه، ها، ظل بين جماعة مضوقيه المر متعبيه. وتتصور مو هذا المعنى اللي كان يعبر عنه الإمام، يقول: ألا أيها الموت الذي ليس تاركي أرحني فقد أفنيت كل خليلي، أراك بصيرا بالذين أحبهم كأنك تنحو نحوهم بدليلي. تشوف النسمة الرقيقة المهذبة اللي كنت تعيش وياها وانت مرتاح نفسيا، اجوك بعد ذلك ناس ما يسوون ان تطأهم برجلك. هذا يشلع قلبك، يتعب، يخلي لك الحياة مرة. ألعن شيء أن هنا ينازعك على الرغيف منه اللئام، اللئام ينازع، اللئيم ينازعك على الرغيف فعلا. يعني اللئيم بالواقع يحول الحياة إلى كدر، يحولها للحياة إلى كدر ومشقة وألم، بعكس الإنسان النبيل اللي عنده نبل وعنده كرامة، هذا تلقاه يتعامل ينسى حتى نفسه، حتى نفسه ينساها في سبيل إسعاد الآخرين. الدنيا أكو بيها نمط من اللؤم يكدرها للحياة. شوف الإنسان شوية إذا حصل بها على منزلة أو حصل بها على أموال أخذه الغرور، انغر. يعني ما مو كل واحد عنده آنية تتحمل، وحقك أكو بعض الناس آنيته أصلا ما تتحمل الشيء البسيط، يختل توازنه، تصرفه يختل أصلا، ما تلقى بعد عنده سلوك عقلائي. الدنيا كلها متاع الغرور، يعني انت تشوف هذا قاعد يمك وبعد لحظات ولا ما هو غرور، خيال، خيال وحدك. تملك شيء وما تدري ان هذا اللي تملكه يبقى او ما يبقى، غرور، خيال. اكو بعض الناس انت اصلا ما ماذي وانت تمشي بدربك، لكن لانك انسان مثلا محترم، او لانك انسان طيب، او لانك انسان الله عز وجل مكفيك، اكو بعض الناس يشتموك قربة الى الله. يعني فرد مجتمعات عندنا اعوذ بالله مريضة، وحقك اكو بعض الناس ما يعرف من الدين الا شوفه متمسك وقت الصلاة، متمسك تمام، يصلي ويصوم، لكن اقعد يمه، اذا قعدت يمه تلقاه هذا الرجل ما يسلم منه احد. من ناحية اكو بعض الناس تلقاه يحمل بصدره شحناء وبغضاء وحسد. ارجوك هو الدين شنو شكليات؟ يعني انا اتوضا واصلي؟ لا، وحقك الاخلاق لها قيمه، لكن تجي لنا احنا كمجتمع مسلم، معنى مسلم يعني من سلم الناس من يده ولسانه. تعال شوف مجتمعاتنا، طب الى مجتمعاتنا ومكيفين احنا مسلمين؟ لا، موج. المسلم اللي يحترم المسلم الاخر، المسلم اللي حتى اللي يخالفه بالراي يحترمه. ارجوك انا شريد من عندك انت تصلي او ما تصلي انت وربك، تصوم او ما تصوم انت وربك، ما لي علاقه بيك. خليني من اتعامل وياك اتعامل وياك وانا مطمئن انك ما راح تخدعني. خليني من اعاملك اعامل انسان مو اعامل ذئب. نلاحظ اكو بعض الناس اصلا نص اله، يعني يلاقيك داير وجهه، يلاقيك اصلا يقعد ما مفروض قاعد يم ناس، ما ادري، يعني عنده الشم دينار ما يتحاكى، عنده ورقه اسمها شهاده ما يتحاكى، عنده مركز نعم ما يتحاكى. ليش؟ انت تبقى انسان، تبقى انسان، ذلك الانسان هاي كلها ما لها تاثير على انسانيتك، انسانيتك هوايه اكبر من هذا. السارق يريد يتستر عن أعين الناس، يطلع في قلب الظلام، يطلع بالليل يسرق. لكن وحياتك اكو سراق، اكو حرامية اخطر من هذا اللي يطلع بالليل يسرق متاع. اللي يجيك يسرق منك انسانيتك ومودتك، ها؟ النمام. هذا النمام اللي يجي الى فلان يتملق من اجل مصلحة، يقول له: انا تدري فلان اليوم ذكرك بسوء وانا دافعت عنك. ويظهر هذا اله قضية وياك، عنده شغل وياك، شبيه؟ ليش هالشكل يحكي عليك؟ والحال هذا اللي يجيب لك هيك حكي هو جاي يشتمك، مو ذاك جاي يشتمك. في الواقع هذا هو النمام، هذا سارق المودة من القلوب. لهم عند الله عز وجل عذاب شديد، يعذب عذاب شديد، لأن هذا جاي يسرق شيء أهم من المتاع. متاع سهلة قضيته، خذا له ثوب، سرق له ثوب، سرق له سلعة، ممكن تعوض. لكن هذا إذا سرق المودة من القلوب ايش راح يخلق؟ راح يخلق إحن وعداوة وبغضاء وشحناء. يعني اكو واحد وحقك يريح اعصابك، تجي ليه يقول لك: انا منحرف، انا اشرب خمره، انا منحرف، انا اعمل هالعمل الفلاني، انا واضح. لكن هذا اللي يجيك لابس جلد شاة وتحته قلب ذئب، هذا يجيك يخدعك باسم الوطنية او يخدعك باسم الدين او يخدعك باسم الاخلاق. اللون ممن يلبسون لباس الانسان وعندهم سلوك تماسيح. نعم، من النوع هذول من اخطر ما يكون على الامه، هذول خطر على الامه. الواقع خطر من افدح انواع الاخطار. يعني اكو بعض البشر تقول اذا شفته تترحم على ابليس وتترحم على جميع المنحطين بالدنيا وتترحم على جميع الشرور. تقول لهالدرجة توصل الطبيعة البشرية من الانحدار؟ لهالدرجة؟ شيء غريب يعني. وحقك قد تلقى واحد يتحول الى دنيا من الخير، وواحد يتحول الى بؤرة من الشر. وحقك اكو نمط من الناس يتلذذ بتعذيب الناس. سادي هذا عنده، يعني سادي منحرف. وعجبا لحلم الله، في تاريخ الإنسانية تلقى النموذج اللي ملأ الإنسانية ألم كله من هالنوع هذا، من النوع اللي إذا تدور لك مكان طاهر بيه ما تلقى. في هذا شو تشتم من عنده؟ شو تقول له؟ شو تنقده؟ بيش تنقده؟ هاي الدنيا، الدنيا هاي نتيجتها.